وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وذا وكان في معزل يا بني اركب معنا وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء قال لا عاصم قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء قال لا عاصم اليوم من أمر قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم وحال بينهما الموت إلا من رحم وحال بينهما الموج إلا من رحم وحال بينهما الموج فكان من المغرقين